أيضا كمان عندنا الشخصية الجميلة الأستاذ الراقي الفنان الكبير أستاذ محمد صبحي، وهو يحتفل باليوبيل الذهبي لمسيرته الفنية. 50 سنة فن أمتعنا وقدم لنا قدر كثيرا من الوعي والثقافة والنقد البناء، وكان ضميرا لأمته وضميرا للعصر اللي عايش فيه، بيعبر عن ده بفنه بأدواته المقبولة سواء من الدولة أو من الجمهور. ولهذا أصبح هذا الرجل الفنان الكبير محمد صبحي هو الذي يجب أن نكرمه كلنا، ولكنه قال على نفسه في تلك الذكرى أنه يكرم كل القوى الناعمة المصرية. ألف مبروك كفناننا يا كبير أستاذ محمد صبحي. اهلا وسهلا استاذ سيد، اشكرك جدا، اشكرك يا حبيبي. لا ده حقيقة أنت بس واحد يعني أنت. بتستضيفني بعد القامة الدكتور صلاح فضل، الكلام العظيم اللي قاله. يا محتاجين نسمع الكلام ده يا استاذ سيد، محتاجين نسمعه كتير قوي. والله يا فندم احنا بنقدم ده على طول في البرنامج، بس احنا انا النهارده عارف. عايزين نحتفي انا بيك، عايزين نحتفي انا بحضرتك أنت النهارده. هو أنت الحقيقة بس الاحتفالية عشان كانوا فاهمين المسألة برضه غلط. مم. أنا لا أحتفل بمسيرتي ولكن غيري يحتفل بها، يعني يحتفل بي. مم. ولكن حسب الأمر أنا قررت أحتفل وأكرم كل اللي شاركوا في مسيرتي. ما فيش فنان، لا مؤلف ولا مخرج ولا منتج ولا مهندس ديكور ولا موسيقي ولا ممثل صنع مسيرته لوحده. يعني استحالة. احنا مجموعة من المبدعين يصنعوا عملا الله عليك، فنيا الله كل واحد عليك. بيساهم فيه. يعني مش النجم الأوحد، مش البطل الأوحد، النجم الأوحد والبطل الأوحد زي لعيب الكورة زي المهاجم. محمد صلاح ما بيجيبش الجول لوحده، محمد صلاح اللي طبعا 10 بيشتركوا معاه عشان يدوا له الكورة يجيبها جول. طبعا طبعا طبعا. مم. فأنا حبيت أكرم حتى اللي عمل معايا مشهد واحد، زي الفنانة مثلا سوسن بدر. جت تعمل مشهد في مسلسل 5 دقايق. كل مسيرتي اشتغلت معايا مشهد في مسلسل، يعني جات لي جري عشان تعمل المشهد ده. كل الممثلين اللي اشتغلت معاهم الحقيقة بيربطنا جميعا الاحترام والانضباط والالتزام. انا كنت فخور وانا بقدم 106 من الفنانين اللي اشتركوا، طبعا هم اكتر 264 تقريبا، بس ما كنتش اقدر اكرمهم في يوم واحد. ولكن انا كنت فرحان جدا لما بقابل ابناء الراحلين علشان يستلموا تكريم والدهم ولا اخوهم. كان الاحساس لا تتخيل على المسرح شكله ايه. اللي انا عايز اقول لحضرتك ان انت حتى وانت بتحتفي بده انت بتعلمنا يا فنان، يعني الحقيقه بتقول لنا قيم ان العمل التيم ورك ربما تكون دي الفريضه الغائبه في كل حياتنا في مصر. ربما نكون صحيح. على المستوى الفردي يا فنان كلنا في ناس مبدعه وفي ناس فنانين وفي ناس عندهم مهارات وكل شيء، ولكنها دي لوحدها العمل الفردي لا يصلح. ينقصنا يا في مصر العمل الجماعي، سواء العمل السياسي او العمل الحزبي او العمل الفني او البرلماني او اي شيء. اذا اجتهدنا الحقيقه في التيم ورك اللي انت بتعلمه لنا بتقلي هننتقل نقله تانية. يا استاذ سيد، دايما اقول ان لو في حكومه وشعب، لن تستطيع الحكومه ان تنجز شيئا بدون الشعب. والشعب هو مجموع الناس اللي موجوده في الوطن. كل ما كان اكبر عدد فيهم يشارك في مسيره هذا الوطن، هو ده اللي احنا محتاجينه. محتاجين الوزير، ومحتاجين الرئيس، ومحتاجين الاحزاب، ومحتاجين الطبيب، ومحتاجين المهندس والفنان. بس كلهم يتجهوا في اتجاه واحد اللي هو بناء الانسان اللي هو هيبني الوطن ده. ودايما اقول ان ساعات كتير بنفهم ان الصفر هو اقل وحده رقميه. ولكني اعتقد ان الصفر هو رقم اقوى بكتير من رقم واحد. رقم واحد لما يكون الصفر جنبه هيبقى 10، لما يبقى صفرين يبقوا 100، هيبقوا 1000، هيبقوا مليار. انما الصفر لما يبقى شمال مش هيعمل حاجة، والواحد من غير الصفر مش هيعمل حاجة. حقيقة الأمر اللعبة الوحيدة اللي الناس ملتفين حواليها لعبة كرة القدم. ما بتشجعش الألعاب الفردية، بينما لعبة كرة القدم زي ما انت قلت لا، هي لعبة جماعية. وإذا ما بقتش جماعية وفيها انتهازية
وفيها انانيه ومش هتمتعك ابدا ولن تحقق نجاح. انا بقول اتمنى ان كل فنان ومبدع يعرف كويس قوي انه مش لوحده، مش ابدا مش لوحده، ده هو نتاج. لو انا افكرك بال50 سنه كان نفسي اكرم رجل اسمه عم امام، كان حارس المسرح القومي في الازبكيه. كان والدي بيشتغل على شباك التذاكر وانا ياخدني طفل صغير 4 سنين يسيبني مع عم امام ياكلني يشربني كده يلعب معايا. لما جيت اتخرج على المسرح القومي قاعد في المسرحيه، عم امام ده اللي واقف لي علشان يساعدني وانا بمتحن في هاملت. قعدت ادور في السي في وفي سجلات المسرح القومي في المؤسسه عشان اوصل لاحد اقاربه عشان اقول له شكرا لعم امام. اشكرك يا فنان يا كبير، انا بحترمك وبقدرك، واظن ان ده احساس كل المشاهدين والمستمعين والناس اللي الحقيقه انت